بويا ما تعطيني شو اسمه. شو اسمه؟ بويا شنو شو اسمه؟ بويا هاي. ولا غبي، درنفيس، يعني درنفيس. بويا قول درنفيس. ولك يلا بسرعه، اعطيني شو اسمه، ولك يلا استعجل. بويا هم شو اسمه؟ شنو هاي شو اسمه هذا؟ هاك بويا. ولك انت شنو انت؟ ولك انت اثول فاهي، الله ورطني بيك. هاي شو اسمه، ارقعها براسك هسه. بويا هم شو اسمه، غير عاد اعرف ياها وش اسمه، انا لازم القى حل لهاي القضيه. واخيرا لقيت الحل مال شو اسمه مال ابوي، Realme C71 هو يحل المشاكل مال ابوي كلها. ولك وين رحت؟ يمك بويا يمك. ولك غبي، اعطيني شو اسمه بسرعه يلا. هاك بويا. ولك انت شنو غبي؟ اريد اشيل دبي بصمات، تعطيني موبايل اجيبه، والله ما انكسر ليش اذاناتك. لك هاي شنو هاي؟ صدق اندق البسمار وما انكسر، شنو هاي؟ شو هذا يشتغل؟ معقوله؟ ولك شنو هذا الدهيره جاب لي اياه؟ شو ده؟ تعال تعال تعال، طب جو، تعال امشي، ولك تعال سولف على هالدهيره. بويا هذا Realme C71، هذا ضد الماي والكسر. اقول لك زين، هذا شنو مواصفاته؟ بويا هذا الجهاز بنسختين، النسخة الأولى RAM 18 جيجا وبذاكرة داخلية 128، سعره 160 ألف. زين بويا، والنسخه الثانيه شنو؟ والنسخة الثانية RAM 24 جيجا والذاكرة الداخلية 256 وسعره 189 ونص. يا بويا هذا مبين خوش جهاز، زين سولف لي بعد عن المواصفات مالته. بويا هذا الجهاز الشحنة شحنة واحدة يظل يومين عندك، بطاريته 6045 واط. اقول لك بويا زين، هذا القلوب الاحمر شنو؟ بويا هذا من تخليه على الشحن يتغير لونه، ومن يجيك اشعار هيك هم يتغير لونه، شوف. زين، انت متاكد هذا ضد الماء؟ اي بويا متاكد. شو جيبه؟ معقول هذا ضد الماء؟ والله خلينا نشوف. اي والله يشتغل كل شيء ما بي. تعال لك تعال. بويا. ولك تذكرت؟ ليش بويا؟ تتذكر من رسبت بالاول ما بسطتك قبل 10 سنوات؟ بويا هسه يا 10 سنوات، انا هسه صرت دكتوراه. اي واذا صرت دكتور، بس انا قبل 10 سنوات ما بسطتك. بويا انت تريد لك حجه علي، صرت دكتور لا فات، جبت لك موبايل لا فات، خلنا نروح لمازن. لا لا تصير لك، بس والله خوش جهاز هذا، شحنته مره واحده صار له يومين ما مخلص شحن، اكيد ما يخلص شحن لان بطاريته 6045 واط. بس الا ابسط طنش واقول له منين جبت هذا الجهاز؟